حاجات كتير قوي حلوة في مصر، من نيلها لبحرها وأهراماتها، للحلاوة اللي أهلها اختاروها، حلاوة الرشيد الميزان. الحلاوة اللي بقالها أكتر من 130 سنة معاهم، ومع كل يوم جديد بنزود تواجدنا عشان نبقى معاكم في كل حتة في مصر. وتواجدنا دلوقتي بقى أقوى بكتير، وده بفضل أسطول التوزيع اللي كل يوم بيوصل أحلى حاجة لأحلى ناس في مصر. الرشيد الميزان معاكم في كل مكان.